وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله <applause> الذي أرسله بالحق بشير ونذيراً وعظ ودعي إلى الله بإذنه وصراجا منيرا وقد قال الله تعالى في كلامه المجيد والخلق الحميد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله {والذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليرسله على الدين كله ولو كره المشركون وفي آيات الأخرة ولو كره المشركون وفي آيات الأخرة وكفى بالله شهيدا} وقال الله تعالى إذاً إنما يخشى الله من عباده العلماء قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن العلماء ورثة الأنبياء رواه أبو داود والترمذي وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم, عليه وسلم من صنع علم فكتبه خذ بلساف من نار يوم القيامه رمضان الرحمن ان الله وبلائكتهم يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا علينا وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آله